اخوان نكملوا ان شاء الله هاد لا سيري ديكزيرسيس ديالنا. دونك ننتقلوا ليكزيرسيس 3 نقراو لي نونسي. دائما ديروا بوز لا فيديو، ها هما لي كيسيون، ها هي الشيما ديال لو سيركوي. حاولوا تجاوبوا على هاد لي كيسيون هادو، من بعد نديروا اون كومباريزون مع لا كوريكسيون اللي غنديروا ان شاء الله. دونك une charge ayant une impédance de 36 la partie réelle ديالها 36 G26 est alimentée par une source de 250. La ligne qui alimente la charge a une impédance de 1,G4 ohm. D'abord la ligne هذه هي la ligne de transmission de puissance وهذه هي la charge. La première question, calculer le courant IL et la tension VL. Donc باش نبينوا هذا هو le courant IL, OK, وهذه هي la tension VL, la tension au bord de la charge, V load. La deuxième question, calculer la puissance active et réactive consommée par la charge. Donc la puissance là. La troisième question, calculer les pertes dans la ligne. Donc on a des pertes, allez je forme. Et la dernière question, calculer la puissance active et réactive fournie par la source, ou bien la puissance apparente tout simplement. Donc, on va la première question. La première question, c'est le courant I. Oui, le courant I et la tension VL. Le courant, donc le courant IL. Donc, le courant. نحسبوا اول حاجه عندنا بعدا لا طونسيون في اس هي 250. اوكي دونك نحطو هنايا ونحسبوا لامبيدونس ايكيفالون. دونك هاد لامبيدونس ايكيفالون لامبيدونس توتال ما هي كنديروا لا سوم ديال لي بارتي ريال بوحدهم لي بارتي ايماجينير بوحدهم. دونك لي بارتي ريال 39 زائد 1 هي 40 بلس 26 زائد 4 هي جي 30. دونك نحطوها سو لا فورم بولار. دابا صافي ولفنا لا فورم بولار. لو موديول هنا كنحطو لو موديول. دونك هي الراسين كاري ديال 40 او كاري بلس 30 او كاري هي 50. لارغيمون هي لارغيمون يعني الطونجونت موان ديال 30 سور 40 هي 36.86 دوغري. دونك لو كورون اي ال اوكي دونك هي لا طونسيون في اس سور زد l'impédance. Donc la tension il y a 250 dans la phase ديالها. هادشي ملي كتحط كل حاجه كتحط لها لا فاز ديالها كيبقى عندكم لي زانفورماسيون باينين. 86 دونك لي بروبريتي ديال هاد لارغيمون كيطلع كيولي نيجاتيف. دونك كيولي لارغيمون 0 موان 36,86. وهنا 250 sur 5 هي 5. دونك هي 5. لا فالور افيكاس ديال لو كورون هو 5. لارغيمون هي موان 36,86 degrés. Donc هذا هو le courant IL. بغاو la tension VL. هاد la tension هادي tension VL. هنا بويسك عندنا une ligne donc عندنا une chute de tension ما بين 250 لهنا عندنا une chute de tension. donc غادي نكالكوليو حنا VL. donc la tension VL. loi d'onde après loi d'onde VL كتساوي ZL هي l'impédance ديال لا لين فوا IL. اوكي دونك ZL غادي نديروها بلا فورم بولار هي عندنا 36 زائد جي 26. دونك غنديروها بلا فورم بولار. ZL بلا فورم بولار هي 46 الا حسبتوها غادي تلقاو هي 46 فاصلة 87 والارغيمون ديالها هي 33,69 فوا لو كورون هي هذا اللي لقينا دابا هو 5. لارغيمون ديالها هي موان 36,86. دونك لي فالور افيكاس تنملتيبليو لي فالور افيكاس وكنديرو لا سوم ديال لي زارغيمون. اوكي دونك غادي نلقاو هي 234,35 هذه لا فالور افيكاس. دونك لاحظتوا معايا 234 وهنا عندي 250. دونك ديجا كاينه بدا اون شوت دو طونسيون. اوكي والارغيم ولا فاز هي موان 3,17. دونك ديجا هاد لا طونسيون هادي راه اون روتار بارابور هاد لا طونسيون اللي ديليفري بار لا سورس بهاد لونغل هذا هي موان
17. Donc la troisième question, je pense il y a la puissance active et réactive consommée par la charge. Ok. Donc P, la puissance active et réactive consommée par la charge. Donc la puissance active consommée par la charge, puisque la charge, نديرو l'impédance ديال la charge ZL هي 39 زائد G 26. Donc la puissance active هي l'élément actif. L'élément actif dans le circuit ou la résistance. Ou la résistance modélisée par la partie réelle. Donc il y a R, il y a 39 fois le courant IL au carré. Ok, donc il y a 39 نضربها فاش IL شحال لقينا l'amplitude ديالو هي 5 au carré. Donc شحال عطينا 975 watts. Et la puissance réactive نسميوها دي L حيت لود. ok QL هي l'élément ولا la partie imaginaire ديال l'impédance هي 26 نضربها في le courant IL au carré هي 26 مضروبة في 5 باش ابليكاسيون نوميريك تعطيك 1650 فولت امبير réactif. Donc هذه هي la puissance active et réactive consommée par la charge. Nous avons la troisième question, il y a les pertes dans la ligne. Bien, les pertes dans la ligne. Généralement, les pertes dans la ligne qui connaissent كناخذوا en considération les pertes et la puissance active. Mais حنا غادي نحسبوا بجوج. Donc les pertes dans la ligne عندي P actif هي la partie réelle ديال la ligne شحال هي عندي 1 نضربها في le courant au carré. Donc هي 25 واط. هذه بالنسبة لي pertes en termes de puissance active. En termes de puissance réactive, donc il y a 26 fois 5 au carré égale 100. جي 26 عفوا هنا ماشي 26. لا لين انا غلطت. لا لين عندي 4. لا لين فيها 4. 26 تغلطت ليا مع هذه ديال لامبيدونس. دونك هي 4 في 25 هي 100. 26 طبعا هي 100 فولت امبير réactif. Donc هادو هما لي بيرت اللي كاين عندي في لا لين. La quatrième, la dernière question, calculer la puissance active et réactive fournie par la source. Donc كاين بزاف ديال لي ميثود puissance active et réactive. كاين لا ميثود السهله هي لا ميثود دو بوشرو. تيوريم دو بوشرو. تيوريم دو بوشرو تيقول لك لا بويسونس مثلا نسميوها لا بويسونس ديليفري ولا لا بويسونس توتال هي لا سوم ديال البويسونس اللي عندنا في السيركوي. في هذه الحاله هي ديال لا بويسونس ديال لا لين ياك بلس لا بويسونس كونسومي بار لا شارج غنجمعوهم. دونك هي 25 زائد 975 كتعطينا 1 كيلو. 1 كيلو واط ديال لا بويسونس اكتيف. Et la puissance réactive totale, tout simplement, c'est la somme. Il y a la puissance réactive consommée la ligne plus la puissance de la charge. La puissance réactive de la charge. Donc il y a 100 زائد 650 هي 750 فولت امبير. دونك نزيدو هذه لا puissance totale ديليفري بار باسكو ملي تنتكلمو لي سورس تنتكلمو لا puissance apparente. دونك هي 1000 بلس جي 750. وبيان نقدروا نحسبوها بلا بويسون ما نحسبوش كاع بلي لين وداكشي. غادي نحسبو باغ اكزومبل la puissance apparente. Donc la puissance apparente هي I V fois le courant complexe conjugué, n'est-ce pas? Donc V عندنا هي 250 اللي هي la tension d'alimentation. La valeur ديال la phase هي 0
ولو كورون اي ديكم اللي ديجا حسبناه، ميم سي ما نكونوش حسبنا لي بويسونس شي، واخا ما يكونش عندنا دي زانفورماسيون كونسيرنون لا لين نقدروا نحسبوا لا بويسونس ابارون. دونك على حسب لا ديسپونيبيليتي ديال لي دوني. دونك لو كومبلكس كونجوغي ديال لو كورون كان عندنا هو 5 موان 36، مي لو كونجوغي ديالو هي 36 كتولي بلوس. اي كنضربوا 250 5 هي 1250 اوكي، وكنجمعوا لي زارغيمون. دونك هي 0 زائد 36.86 هي 36.86. باش تبان عندنا اون بارتي ريال اون بارتي ايماجينير، سيتادير باش تبان عندنا لا بويسونس اكتيف فورني بار لا سورس اي لا بويسونس رياكتيف، il suffit انني نعوض بالكونسوسين. دونك 1250 فوا كوسينوس. نحاول هاد ليكريتور ديال من لا فورم بولير لا فورم اكسبونونسيال 36.86. هادي هي لا بارتي، هادي هي بي، هادي هي بي بلس حنا نديرو ابليكاسيون نوميريك بلس جي 1250 سينوس 36.86. إلا درتو اون ابليكاسيون نوميريك اش تخرج لكم؟ تخرج لكم هادي هي 1000. إلا خرجت لكم 1000 فاصلة شي صفر شي حاجة، راه غير لي شيفر ابري لي فيرغول ما خديناهمش كاملين، كناخدو غير جوج ديال لي شيفر ولا ثلاثة بلس جي 750. وهذه هي لا بويسونس اكتيف اللي لقينا هي بي، وهذه هي لا بويسونس رياكتيف اللي لقينا اللي هي كيو. هما هادو هي 1000 هاي 1 كيلو 750. دونك سيبوزون كو عندنا اون لين مي ما عندناش لي دوني ديال لا لين، ما عندناش هاد لا لين هادي، ما عندناش لامبيدونس ديالها مثلا، ولكن هما عطاونا مثلا لو كورون اي. دونك نقدروا نحسبوا لا بويسونس. الا اعتمدنا على الطريقه دي كيبقى على حساب لا ديسپونيبيليتي دي كيما قلت لكم، لا ديسپونيبيليتي ديال لي دوني. مي حنا